هاي كبيدات، اليوم جبت لكم فيديو اخر ديال المشتريات. مشيت لبيم، انا غنخلي لكم دابا واحد الجولة خفيفة فيه تشوفوا شنو العروض اللي فيه وهذا باش لي intéressé بشي حاجة ياخذها ونوريكم انا شنو شريت. شحال عاملين فيهم؟ 60 درهم. 60 درهم. سقسيتو قبيل قال لك الطوالين وهادو بحال بعضهم، هادو 60 درهم، هادو ودوك الرجال 30. داك خصني مايونيز، ما عرفت شنو المايونيز غناخد. بس نرجع له الصراحة. دابا انا خلصت. خديت هاد les couches طايا 5 ديال تركيا، بس سولتو قال لي هادي مزيانه وكياخذوها الناس. خديتها ب 40 درهم. ها هي اللي عند الوليدات ولا حتى اللي كتستعمل les couches هي. انا غادا نجربها. خديت هاد la sauce ديال البيتزا، هادي ما عقلتش شحال خديتها اصلا، ديما كناخدها هادي. خديت هاد الخل هذا زوين، هذا اصلا كيدير 5 دراهم، لقيتو 3 دراهم ونص، اصلا ديال تركيا وكبير. شوف البنات لقيتو promotion. حتى الخل الاخر ديال التنظيف راه كيدير 9 دراهم. لقيت هاد ايبلي هذا normalement كيدير 33 34 درهم، لقيتو داير 28 درهم، يعني راه فيه التخفيض كيعجبني. لقيت هاد الصابون ديال الكف، اصلا ما بقاش عندي الصابون في الدار، خديته باش نغسل بيه وجهي. خديت هذا الروز، هذا اصلا ما كيخطانيش وديما promotion. خديت هاد البسكويت هو لقيتو promotion. وخديت الحار، ها هو. شاركت معكم المشتريات ديالي كيف طلبتوا مني. اذا كان شي تساؤل ولا شي حاجة انا هنايا. ومن بعد غادي نجرب معكم داك les biscuits تشوفوا ال concept.